اهلا وسهلا فيكم حبايب القلب، فيديو جديد وصفحة جديدة وقناة جديدة. معكم محمد الأسطورة من سوريا، عمري 19 سنة، مقيم بأمريكا، كنت بلبنان. okay، اهلا وسهلا فيكم حبايب القلب، بتمنى منكم like و share و subscribe و comment للفيديو وللصفحة، لأنه بداية جديدة الحمد لله رب العالمين وشغل جديد إن شاء الله. بتمنى منكم تدعمونا وتساعدونا بهالشغل اللي راح يطلع معي. وأهلا وسهلا فيكم بصفحتي الجديدة، وإن شاء الله حيكون عندي أغنية قريبا كبداية. أول track راح ينزل يعني بداية 1/12، أول track راح ينزل، راح نزل البرومو قبل. وأتمنى منكم شباب وصبايا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. وأهلا وسهلا فيكم فيديو جديد، قناة جديدة وصفحة جديدة وبداية جديدة مع محمد الأسطورة. لا شيء محال. أنا كان عندي قناة يوتيوب طاروا حساباتي وبلشت من جديد لهلا والحمد لله. فبدي مساعدتكم أوصل 50,000 مشترك من هون لراس السنة. يعني معقول نجيب 50,000 مشترك؟ أنا هي ما بتوقع الصراحة. فلهيك بدي مساعدتكم، like، هذا الفيديو لازم يوصل 5000 comment و2000 like. يعني أنا عم بطلب أرقام صح، هلا ما عندي أرقام، بس عم بطلب أرقام وإن شاء الله حنقدر نجيب هالأرقام. okay حبايب القلب، يعني أنا هلا مقيم بأمريكا، كنت بلبنان هلا مقيم بأمريكا. هلا صار فيني أعمل محتوى وأعمل يعني مثل تطور، صار عندي تطور، وهلا راح أصوركم أغنية حتطلع شيء عالمي. okay حبايب القلب، وأهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد، قناة جديدة. وراح يعني مثلا انه انا بتشرف بكل شخص راح يدعمني، وبكل شخص راح يشترك عندي، وبكل شخص حيساعدني، وبكل المشاهير اللي حتقدر تساعدني. الحمد لله رب العالمين. انا حاطط قاعدة براسي، صعب اوصل بس مش مستحيل. واهلا وسهلا فيكم حبايب القلب، like و comment و subscribe و share للمقطع. اهلا وسهلا فيكم بالقناة الجديدة وفيديو جديد وصفحات جديدة، و goodbye.